إذا تجاوزنا الحوار الذي جرى بين أبو لؤلؤ المجوسي وسيدنا عمر رضي الله عنه، حينما جاء أبو لؤلؤ يشكو كثرة الخراج، فقال سيدنا عمر: ليس بكثير. لكن حينما تحدث أبو لؤلؤ المجوسي قال سيدنا عمر: إن العجل يتوعدني. لكن قبلها يروي عبد الرحمن بن أبو بكر رضي الله عنه يقول: كان الهرمزان وأبو لؤلؤ يتناجون، فحينما رأوني تفرقا وسقط منهم الخنجر الذي قتل به سيدنا عمر. وتكلم إلى ابن عبيد الله بن عمر بن الخطاب فعاد فقتلهم ثلاثتهم. إذن أبو لؤلؤ المجوسي لم يتصرف من تلقاء نفسه، وإنما كان مع